أنا علي وساكن في اليابان. لما رحنا على الأردن قلت لأمي بدي أجرب البروست الأردني. أخذتني أمي على محل اسمه بروست. انصدمت من الموجود لأنه حار عادي. لقيت شي مش حار. كيف علي زاكي؟ احكي لي يا علوش، زاكي ولا مش زاكي؟ أغسلها أطعم مرة ثانية بعدين أحكي لك رأيي. لا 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 لا. طيب علي مرة ثانية. صح، بدكم تعرفوا رأيي اشتروا لي من عنده. بحكي لكم النهاية.